خوت، شو انا جيت نصيد. المهم شحال ما صورت لكم، انا اليوم نصور لكم نوريكم الحوت. شو سبحان الله، دابا تخيل شنو هادو. خلاص راه الدراري اللي كيصيدوا راه غيعرفوا شنو هادو، ولكن تخيل دابا شنو هادو. سبحان الله كاين camouflés، تحلف عليهم كانوا مجموعين بحال هكا. دابا رباعة هادو famille، تحلف عليهم الا خز. ولكن شوف شوف، ها الاولى، الثانيه، سبحان الله العظيم. لا هادو ممنوع مهدي يقيسهم شي واحد، حيتاش هادو وليدات، هادو وليدات. وثاني حاجه هادو سنوريكم، هادو كيتسموا فاسخين، حيتاش انت الا بركتي، انتوما الا بركتي لها على رجليها، شو رجليها كيفاش هشيشه، شتيها اخرى كنقصحوها. المهم دابا هادو غادي نردوهم، غادي ندخلهم انا لداخل، حيت هنا صراحه sécurisé، هنا ما كاينش اللي يقرب لهم. نروحهم لداخل صافي، وغادي نصيدو. دابا نكمل التصياد، الا صيدت شي حوتات غادي نوريهم لكم. انتم الخوت، هي واحد الرطاله دابا هادي راه كيسحاب لها راها protégée، ولكن الا طلعت هاد الحجره ما غتبقاش كاع protégée، غتحاول تهرب. هادي راه وليت، هادي ما يمكنناش، هادي نقدروا سبحان الله، هادي دابا نقدروا، هادي نقدروا نصيدوا بها. هيا الخوت، حوته واحده اخرى، هادي كيسميوها البغبوخ ولا القوال، غير بطيئه. المهم هادي راه كيديروا بها الكديد، هادي داك الرياس اللي كيكونوا غيخيموا كينقيوها ويديروا لها الكمون وكمون العطريه وكتولي قديد كيبسوها.